اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم تقبل منا الصيام والقيام، واجعلنا في هذا الشهر المبارك من الفائزين برضوانك. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.